انت ليش بتضل بتقول عني ولد وما بيعجبك حكي وبتسكتني؟ شوف يا أبي، جدي أخذني وجابني على هالبيت. صح عشت معك واحترمتك واعتبرتك قدوتي، بس بعرف إنك ما حبيتني، مو هيك؟ وحتى ما تعلقت فيني. بعرف إنك ما قدرت تحبني أبداً، بس هالشي ما رح يأثر علي. أنت عطيتني الحياة، بس هلأ ماني لحالي، ستي معي ومرتي جنبي وتيابنا كلها ألوان. تعرف شو بابا؟ بتزعلني كتير لما بتقلي هيك، بس لأقلك شغلة، أنت بتعطيني قوة. أنا القوي وما في شي ممكن يغلبني هلأ. أنا القوي وهالشي بفضل أبي اللي بيكرهني. مرت عمي، الألوان عم تمطر علينا من كل مكان، الألوان عم تمطر علينا كلنا، اليوم الألوان عم تبللنا وكتير حلوة، كتير كتير، الألوان كتير حلوة، الحلوة هاي الألوان، الألوان حلوة كتير وعم تمطر علينا. أيوة. فيدانت. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.